درتي الفيلر ولا اي معالج وخفتي يروح لك، ما عرفتيش شنو هما المنتجات اللي لازم تستعمليهم باش تحافظي عليه باش شعرتك تكون شابه دائما. هذا الموديل الفيلر déjà بدا يروح لها، mais قلت هكذا نوري لكم يعني فيديو فيها ما نراطيش انايا. المهم اول حاجة يعني كي تغسلوا شعركم لازم يكون عندكم shampoing sans sulfate، ودائما ال shampoing sans sulfate يكون ينشف شوية الشعرة، على هذا نستعملوا ماسك ولا après-shampoing معاه، دائما يمشوا كيف كيف. من بعد كي تغسلي شعرك بهادوما تروحي تنشفيه ب serviette. دوكا المنتجات اللي تستعمليهم اللي ما يتشلوش، لازم يكون عندك protecteur de chaleur. هذا protecteur de chaleur يحمي لك شعرك من كلش، ماشي غير من السيشوار ولا les brosses ولا même ماكش رايحة تجبديه مليح، يسهلك تمشطيه، يمدلك la brillance. كيما هنايا استعملت ثلاثة la marque اسيما، ريحته شابه ماشي غالي، normalement يدير واقيلا 53,000 ولا هكا، تلقاو عند كامل les cosmétiques. الريحة تاعو تهبل، يمدلك la brillance. الا جبدتي شعرك ولا ب lisseur ولا بالسيشوار ولا ب les brosses راح يحميهولك. voilà، المهم تقدروا تستعملوه ليكم ولا لبناتكم. ترشي كامل شعرك تسلكيه، من بعد انت جبدتي شعرك ما جبدتيهش انت حره. كاين هادوما تاني ال sérum، ال sérum دائما يقولوا لي اسماء واش نقدر نستعمل سيروم اللي يوالمني وانا ندير soin في شعري. هادوما تاع اسيما بزاف هايلين بزاف يا البنات. شوفوا déjà غير درت لها هكا شعرها ماهوش مجبوده، قلت لكم هنا الفيلر بدا يروح لها، درت لها غير شوية، شوفوا كيفاش الشعرة تولي تلمع. شوفوا كاين سيروم اللي يزيد الشعرة، شغل الشعر يخسر لك ال brushing ولا ينحي لك هذاك ال volume، mais تاع اسيما لا لا، يرطب الشعرة، يرقد لك هذوك les fourches، اذا شعرتك راهي محروقة يرقد لك هذيك الحروقيه تاع الشعرة، ما يخليولكش يتنفخ، يمد لك ريحه تهبل. اشفاو عليهم. انا اليوم بارطاجيت معكم منتجات بلادي اللي ماشي غاليين كيما la marque اسيما، قلت لكم ال protecteur de chaleur تاعهم هذا هايل، اشفاو عليه، ترشوه فوق شعر يكون مشمخ ولا ناشف كيما حبيتو. انا مقطعت لكم المراحل بالترتيب، وهذا مخصص اللي عندهم شعرهم راهو sensible من les appareils كيما lisseur، ال boucleur، les brosses، هادوما كامل. voilà، وهنا نعاود نوري لكم كامل السيروم اللي عندهم تاع la marque اسيما باش كي تروحي تشري تعرفي واش تشري. عندهم الخضر وهذاك ال orange اللي راهو قدام ال protecteur، هادوما sérum. voilà، يجوك شغل مزيتين mais ما يزيتولكش شعرك كما فهمتكم. هذا الاخضر للشعر المتجعد اللي شعرها vraiment frisé. voilà، وعندهم هادوما شوفوا الفوق البنات كيما هدايا، هذا مخصص للشعر الاشقر، هذا يجي على شكل protecteur. راكم تشوفوا البنات، هذه هي الحاجة اللي عجبتني في la marque اسيما، شغل عندها ربعه les sérums mais كل واحد كيفاش داير. هذا للشعر المصبوغ جاي تاني شغل protecteur، تقدروا تستعملوا تاني فوق الشعر مشمخ. وعندهم هذاك الاخراني دوك اللي نوريه لكم، هذاك اللي الشعر يكون باهت الجاف متقصف، جاي هذاك ثاني على شكل سيروم. يعني كل واحد وكيفاش انت تشري على حساب نوع شعرك وتشري على حساب انتيا واش راكي حابة. voilà، اليوم بارطاجيت معاكم المنتوجات اللي تستعملوهم يعني مع les soins. voilà، même الا ماكش دايرة soin c'est normal تقدري تستعمليهم. هذه باينة. voilà، بارطاجيت معاكم هادوما protecteur de chaleur وال sérum اللي تقدروا تستعملوهم مع les soins. الى عجبكم الفيديو j'aime، commentaire، والى فيديو اخر.